نعم الخطوة الجبارة ونعم الطاعة القهارة. وكأن هذه الجموع تذكرني بالجموع التي أقبلت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لتبايعه، وأنتم بإقبالكم على الجيش تبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، وتعلنون الطاعة والولاء لقائدكم وإمامكم ووليكم صاحب الزمان القائم المهدي عجل الله فرجه. جيش المهدي وش حد لي لاوينا، جيش المهدي وش حد لي لاوينا، جينا نبايعك يا ابن الصدر جينا، شدينا الجفل لك وتعنينا، جينا لوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية، جينا لوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية، جيش المهدي وش حد لي لاوينا، جيش المهدي وش حد لي لاوينا، لك من اشوف الهيبته ونوره، وادلها التحية لو شفت صوره، لك من اشوف الهيبته ونوره، وادلها التحية لو شفت صوره، حقك من تشوف الدنق الهامة، قاتل جيش امية وبجه الدامه، حقك من تشوف الدنق الهامة، قاتل جيش امية وبجه الدامه، هم يرعبها لو فجر براكينه، هم يرعبها لو فجر براكينه، بايعك يا ابن الصدر جينا، شدينا الجفل لك وتعنينا، جينا لوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية، جينا لوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية، جيش المهدي وش حد لي لاوينا، جيش المهدي وش حد لي لاوينا، ابو ثوب العرس لو شد مبتونه، مثل جون المسيح بشخص مجنونه، رعب ثوب العرس لو شد بمتونه، مثل جون المسيح بشخص مجنونه، مو عجب المسيح تصلي بالكوفة، بالكوفة ذا راع الفضل على المنبر تشوفه، مو عجب المسيح تصلي بالكوفة، إذا راع الفضل على المنبر تشوفه، هيبة ومرجله وتاج الموالينا، هيبة ومرجله وتاج الموالينا، جينا نبايعك يا ابن الصدر جينا، شدينا الجفل لك وتعنينا، جينا لوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية، جينا لوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية، جيش المهدي وش حد لي لاوينا، جيش المهدي وش حد لي لاوينا، من ذاك الأسد هذا الشبل ناطر، صورة مصورة من محمد الصادق، من ذاك الأسد هذا الشبل ناطر، صورة مصورة من محمد الصادق، من ذاك الأسد هذا الشبل ناطر، صورة مصورة من محمد الصادق، لأن ذاك الصلاة سلمنا عوجية، كل فخر قاتل البعثية، لأن ذاك الصلاة سلمنا عوجية، قال لك كل فخر قاتل البعثية، قاتل والنعم من منهج ودينه، قاتل والنعم من منهج ودينه، بايعك يا ابن الصدر جينا. علما أن حقوق الطبع والتوزيع محفوظة لدى مؤسسة أسد العراق الإسلامية. المنتج المنفذ مهدي الفريجي. الموت اعتنينا نرفع الراية. جيش المهدي وش حد لينا وينه، جيش المهدي وش حد لينا وينه. أرض المقبرة ياهو اللي يطب ليه، والله قلوب ميت انحاربت بيها، والله قلوب ميت انحاربت بيها. أرض المقبرة ياهو اللي يطب ليها، والله قلوب ميت انحاربت بيها. أرض المقبرة ياهو اللي يطب ليها، والله قلوب ميت انحاربت بيها. وعجب الزلم نامت ويا الموت، ذاك المنت عنا وبيده تابوت. عجب الزلم نامت ويا الموت، ذاك المنت عنا وبيده تابوت. بعقول اليهود اخبار خلينا، بعقول اليهود اخبار خلينا. بايعك يا ابن الصدر جينا، شدينا الجفل يكوت عنينا. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جينا الوالدك والكوفة وفاية، للموت اعتنينا نرفع الراية. جيش المهدي وش حد لينا وينه، جيش المهدي وش حد لينا وينه. الإخراج والهندسة الصوتية خالد الحجان. جيش المهدي وش حد لينا وينه.